قبل بداية الفيلم يا شباب، إذا بتحبونا وبتحبوا أفلامنا لا تنسوا تشتركوا في هاي القناة وتفعلوا جرس التنبيهات وتضغطوا على زر ال like. فرجونا همتكم يا شباب، ومشاهدة ممتعة. نم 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 نم. لا لا تقتلنيش تقتلنيش، لا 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 تقتلني، لا لا لا، تعال هون تعال هون. يا الله كان كابوس، فكرت في واحد كان بده يقتلني، والله خفت كثير كثير. حسيت انه فيه واحد عملاق كبير كثير كثير كان بده يقتلني، وانا مسكت هذه المطرقة تبعت مطرقة ثور وقتلته. والله انه كان مرعب كثير كثير. يا ربي والله انه مرعب كثير كثير. حلمت انه كنت راح اموت، بس يلا عادي عادي، كله حلم كله كابوس. يلا يلا ما في اصلا، الكوابيس ما بتتحقق، وانا اليوم لوحدي في المنزل بدي اروح العب مع صديقي. يلا يلا، يا سلام يا سلام، خليني اسوي مثل هيك. ايه شو هذا؟ شكلي بلشت اتوهم انا. يا ربي والله غريب كثير كثير. شو اللي صار؟ زي كنا في اشي انضرب في الباب. والله غريب غريب كثير. يلا يلا مش مشكلة مش مشكلة، انا اكيد بتوهم. يلا يلا خليني اسوي مثل هيك. يلا افتح الباب صديقي، يا صديقي يا صديقي افتح لي الباب. إيه؟ افتح لي الباب. صديقي أهلاً. أهلاً. والله اهلا يا صديقي، مرحبا مرحبا. انت جاهز اليوم علشان نلعب العاب غريبة عجيبة؟ اكيد اكيد يا صديقي. والله اليوم انا لوحدي في المنزل وابوي مش موجود، ابصر وين طلع يساعد الاشرار، يساعد الضعفاء ويقتل الاشرار. ايه صديقي صديقي شو رايك نلعب باركور؟ ايه والله، بس والله بخاف اوقع ولا لا؟ لا عادي عادي، تعال خذ، خلاص، ماشي، تعال يلا. افتح ثمك وغمض عيونك، افتح ثمك وغمض عيونك. نعم. يلا، غمضت؟ افتح افتح عيونك، خذ لك هاي. بيضة بوجهي. يلا تعال تعال. خذ لك هاي، خذ خذ خذ. تعال تعال، يلا تعال نلعب باركور، نشوف شو في فوق الصندوق. بيو بيو بيو. واحد اثنين بيو. واحد اثنين واحد اثنين واحد واحد. wow wow wow، والله اني محترف كثير كثير في الباركور. اطلع اطلعوا انا محترف كثير. wow اخ، وقعت. إيه ما انت لازم تطلع شوي شوي علشان تصبر تصبر ويطلع احلى. ماشي ماشي يلا يلا، ها بدي اقفز حبة حبة، واحدة هون وبعدين هون، بعدين ها مثل هيك ومثل هيك ومثل هيك. يلا يلا طلع علي. ايه انت طلعت؟ يا رب لا تفتح الصندوق الا لما اجي. يلا طيب ماشي يلا. يلا خليني اسوي. وقعت يا ربي، بديش استعجل والله استعجل. شكلك بطلت تعرف تلعب. لا انا ثور. استعجل شوي شوي. مطرقة ثور، اغضب وخليني اعرف كيف العب هذا الباركور. يلا يلا. إيه إيه إيه. يلا تعال. ومثل هيك ومثل هيك ومثل هيك. يلا يلا يا ثور، انت قدها، بتقدر انك تسوي هذا الباركور السهل. wow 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 wow. برافو عليك. wow يلا wow. قربت قربت كثير. wow. قرب قرب. wow. ايوه. wow. مالك خايف؟ والله انا متوتر متوتر. wow wow wow، قربت قربت قربت. يا سلام. والله. يلا يا صديقي بدك نفتح هذا ال chest. اكيد. نشوف ايش في بداخله. اكيد بدنا نشوف شو في بداخل هذا ال chest. شو بتتوقع انت قبل ما تفتحه؟ بتوقع يكون في عالم، عالم هيك، عالم او بوابة لعوالم ثانية او شيء مثل هيك. قد ما هو هالباركور صعب ما عمره حدا سواه، بموتوا فيه الناس كثير، واحنا سويناه لأول مرة بالتاريخ. يلا افتحوا. 1 2 3. wow شو هذا المكان؟ وين احنا؟ ايه شو هذا؟ wow طلع شو هذا المخلوقات اللي قدامنا؟ خلينا نروح نشوفهم بسرعة. ايه شو هذولا؟ والله مرعبات اشكالهم. مرحبا يا عمو الحجو. مرحبا. هي لابس. طلع طلع، وإيش هذا؟ ماسك سيف. ايه شو هذه؟ والله عالم غريب. طلعك ايش لابسين؟ هي هي عمو عمو رد علي. يا ربي والله انهم اغبياء ما بيردوا يا صديقي. والله طلع كيف شو إيه؟ شو هذا؟ ايه طلع سبح في شو في هذا؟ شو هذا الاشي؟ ايه نار، هاي نار، وهذا لافا. شو هذا المخلوق؟ بدي ارمي عليه بيض. هات هات هات، بدي ارمي عليهم بيض انا الثاني. اعطيني اعطيني اعطيني. خذ. يلا اعطيني كثير، اعطيني كثير، اعطيني 10 كرتونات بيض. يلا. طب خذ، يلا خذ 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 خذ. يلا بسرعة. wow هاي في هون كثير، في هون كثير. يلا خذ لك هاي، خذ لك هاي. اخ انا الماجما. ايه سمعتوه؟ ايه قاعد بصيح، بحكي انه هذا الماجما، هو هذا الماجما. والله والله شكله ماجما هذا، لانه بيسبح باللافا. والله. خذ هاي خذ هاي خذ هاي خذ هاي. wow طلع طلع كمية البيض اللي بنضربها احنا. حتى هون عجبنا عليهم. wow والله اشي مضحك كثير كثير. خذ لك هاي يا ماجما. كمان مخلوقات يا والله. صديقي تعال تعال نستخف. اوه wow. هي هي شو رايك اضربهم ضربة واشوف شو بصير فينا؟ متأكد؟ شو رأيك؟ ماشي انا موافق. خذ لك هاي. شو هذول بيلحق فيي؟ ايه يا حاج بمزح معاك يا حاج، ايش مالكو؟ ايه طلع الدجاج، اهرب اهرب، تعال معي تعال معي. وين؟ إيه؟ وين؟ تعال تعال تعال. يا ربي، في 10,000 واحد بيلحق فيي. ايش خلينا ابعدهم عنك، خلينا ببعدهم عنك بالبيض. شكرا شكرا. وين نهرب؟ وين نهرب؟ نسويكم لهون. اهرب اهرب فوق على الجبل، اهرب. يلا. والله احنا ما عم نعرف شو في مخلوقات، ممكن يكون في مخلوقات متفجرة، مخلوقات معها سيوف، مخلوقات غريبة عجيبة. الحقني بدون كثرة كلام، اهرب بيلحقوا فينا. إيه هينا صرنا في امان. إيه إيه ايوه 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 في الطريق، اهرب. إيه هاي في كمان جماعة هون. إيه هذا بدوش يضربوني، اقول لك خذ لك هاي. ايه ايه طلعت كثير هون. اهرب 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 اهرب. يما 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 يما، بيلحقوا فيك كثير ناس، كثير من هذول المخلوقات. انا مش قاعدين بيلحقوا فيني. ايه؟ لاني قوي، بس انت بيلحقوك ليش؟ شو مالكو؟ استهدوا بالله يا شباب، خلينا نتفاهم. موتوا. خذ لك هاي، خذ لك. اطلع على الجبل فوق، ماشي؟ بدي اشوف كم واحد بيلحق فيك. ماشي ماشي، شوف شوف كيف، شوف كيف. يا ربي خليني اهرب، خليني اهرب. طلعوا كمية كبيرة يا ربي، والله اني خايف كثير. في كل مكان. مرحبا يا صديقي. بوف. آي آي آي. ايه صديقي؟ شو هذا؟ صديقي؟ wow شو هذا؟ creeper عملاق. مرحبا يا صديقي ثور. إيش؟ صديقك الآن منفجر إلى قطاع. ايش؟ صديقي منفجر إلى قطاع؟ يما تحول إلى أشلاء. تعال لهون. يا الله بتدمج كثير يا ربي. خلينا اكل golden apple. اخ نص قلب نص قلب. هي شباب بدي استعمل مطرق الثور في تدمير كل العالم. بدي اخذ strength عالي كثير اقتل فيهم الزومبي. يلا يلا مرحبا. مطرق الثور، تفعيل خاصية القتل بسرعة. خذ لك هاي، تعال تعال. يا ويلي هذا ال creeper من وين اجى؟ طلعوا منظره مرعب، طلعوا كيف بفجر نفسه. يما يما يما. طلعوا منظره مرعب كثير كثير يا ربي. شو صار؟ طلعوا كيف منظره مرعب مرعب. وينك يا ثور؟ لا لا لا، اخ يا ربي طلع كيف بفجر نفسه يا ربي. اهرب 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 اهرب، انا راح اقتلك. اهرب اهرب يا ثور. وين انا؟ وين بتهرب؟ ما راح تهرب بعيد من قبضة ال creeper. طلعوا كيف منظره مرعب جدا جدا، منظرك مرعب. طلع كيف راح يتفجر مسوي في 5. يا شباب ما في مهرب، ما في مهرب ولا ايش؟ طلعوني من هون. انا راح اساعد صديقي، راح اساعد والله صديقي. انا هو ال creeper العنكبوت المتحول الطائر. وين اهرب؟ وين اهرب؟ وين اهرب؟ وين اهرب؟ ساعدوني يا هذول انتوا يا اغبياء، ساعدوني ساعدوني، بطلتوا تلحقوني عشان هذا بيلحق فيي، ساعدوني. لا يا ربي طلع علي، كيف راح اقضي عليك مثل هيك؟ ما في مهرب، ما في مهرب، ما في مهرب. ما في مهرب، انا على الطرف. لا تقتلني بترجاك، انا على الطرف، انا على الحفة، لا تقتلني، تاكل golden apple. تعال لهون. لا تعال، خذ لك هاي، خذ لك هاي، موت يا جبان، موت يا غبي، انا هو ثور القوي. وهيا مات، هيا مات صديقي، صديقي انت لساتك عايش صديقي. يا ربي خليني اطلع، خليني اطلع. صديقي انا بخير، انا بخير، انا عند البوابة، لازم نرجع للعالم. اكيد لازم نرجع. هذول بيلحقوا فيي، بيلحقوا فيي. ادخل ادخل في البوابة. يلا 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 يلا، مثل هيك. هيني دخلت بالبوابة، يا رب ما يقتلوني، يا رب ما يقتلوني، يا رب. هيا جايين بالطريق، بالطريق. لا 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 لا. ادخل ادخل يا صديقي. wow، وين انا؟ وين انا؟ وين انا؟ يا ربي شو صار؟ شو صار؟ شو صار؟ وين انا يا شباب؟ يا ربي ايه؟ ايه صديقي، هيا ايه؟ هيا منزلنا. هاي رجعت، رجعت. وينك؟ هاي بمنزلك متخبي. إيه يا ربي شو صار معك؟ شو صار معك؟ قتلت هذاك الكبير. يلا يلا هيني جاي، هيني جاي. يلا انا هربت. يلا يلا. ايه هيك هيك، هيني فوق. يلا هيك توماس، يلا توماس تعال ندخل. تعال توماس، توماس. يا ربي خذ لك هاي، خذ لك هاي يا زومبي، بدي اقتل الزومبي بسرعة. خذ لك هاي، خذ لك يلا هاي. هيني. يلا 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 ادخل. شو هذا الزومبي عملاق كبير. سكر ادخل. سكر. ايش صار؟ ايش صار؟ يا ويلي قتلته هذاك، شفتني؟ والله والله يا الله، شكرا لك يا ثور، انقذت حياتي والله، لو ما قتلته كان قتلني. خلاص يا صديقي ثور، خلينا نتخبى هون. اكيد اكيد، وانت اذا بدك بتقدر تنام عندي اليوم لانه برا في كثير زومبي. نعم نعم، شكرا كثير لإلك. العفو العفو، والحمد لله. ثور. وبس يا شباب، لهون بنكون وصلنا نهاية الفيلم. اذا عجبك الفيلم لا تنسى تحط like، share و subscribe، وتشترك في القناة الثانية اسمها M4X5 Gamer، بننزل عليها افلام PUBG Mobile خرافية كثير كثير. بنصح الجميع اللي انه يروح يشترك فيها. قناتنا الثانية اسمها M4X5 Gamer، تقريبا وصلناها 1,200,000 مشترك. يلا يا شباب الكل اللي مشترك في هاي القناة يروح على قناتنا الثانية، بننزل عليها افلام PUBG Mobile. خلينا نوصلها 1,300,000 مشترك. انتوا بتقدروا يا شباب. واللي ما بيعرف احنا مسوين قناة ثالثة اسمها M4X5 Extra، بننزل عليها افلام Free Fire رائعة كثير كثير، الكل يروح يشترك فيها. خلينا نوصلها 60,000 مشترك، انتوا بتقدروا يا شباب. وبس يا شباب، ان شاء الله هذا الفيلم عجبكم، اكتبوا لنا ارائكم واقتراحاتكم تحت في الكومنتات. وبس يا شباب، ان شاء الله هذا الفيلم عجبكم، ويلا مع السلامة.